التدخل الجراحي في الحالات في الاورام الكتيره ما هواش شيء جميل، لان هنطلع كام ورم؟ 5 6 7، كل ده تجريح جوه الرحم. تجفيف الورم الليفي بيحصل تحت مخدر موضعي، يعني مفيش فتح، مفيش شق، مفيش غرزه، مفيش مشرط، قسطره صغيره بتخش 2 مللي تحت التلفزيون، ونحطها في الايه في الشريان المغذي للورم، مش شريان الرحم نفسه. ولذلك اصبح التكنيك دقيق جدا، وبنوصل لحد الورم نفسه ونحقنه هو شخصيا. لما بيحصل فيه جفاف الاعراض بتتحسن. هل ينفع في كل الحالات؟ معظم الحالات، مش هنقول كل. هل ينفع في الكبير والصغير؟ لكن عايزين نبقى عارفين ان كل ما الورم يبقى في حدود 8 سم او اقل يبقى الاستفاده اكبر. هل ممكن بعد 10 سم؟ ممكن، ولكن النتائج بتبقى اقل جدوى. ولذلك العدد مش مهم. ممكن بالعكس، انا عايز اقول لما بيكون العدد كبير بالعكس نحب نعمل حقن، لان التدخل الجراحي في الاورام الكتيره ما هواش شيء جميل، لان هنطلع كام ورم؟ 5 6 7، كل ده تجريح جوه الرحم. لكن احنا ما بنلمسش الرحم، احنا بنخش جوه الشرايين، ما بنخشش جوه الرحم، لان احنا نسيج الرحم بيفضل كويس قوي، ما بيحصلش فيه مشاكل. ولذلك الاورام المتعدده ننصح بان احنا نعمل فيها حقن، وان تقلص الورم نفسه بيدي تحسن في الاعراض. ازاله الورم مش ضروري الا في بعض الحالات. يعني في ستات يقولوا لي ايه، انا عايز اعمل حقن عشان اشيل الورم. بقول لها لا يا ستي، خلي بالك من الكلام، الحقن ما بيشيلش الورم، الحقن بيقلصه، بيصغروا في الحجم عشان الاعراض تتحسن. ولذلك شيء مهم قوي يبقى فاهمين الفرق. ازاله يعني جراحه، عايز تشيليه روحي اعملي جراحه، عايزه تتخلصي من الاعراض وده هو الشيء المهم، تعالي اعملي الحقن. الحقن يمتاز بالامان، اعراض الجانبيه قليله، فتره المستشفى بتخرجي في نفس اليوم. في ناس بيقولوا الورم الحقن بيعمل الم، كان بيعمل الم، لكن دلوقتي بقينا ندي نوع من التخدير، بندي ست معاها وهي في البيت، بنديها قربه صغيره فيها ماده مخدره، هي تتحكم فيها، تفتحها وتقفلها زي ما هي عايزه، بحيث انها تعمل وتروح في نفس اليوم، وخلال 3 4 ايام تقدر تمارس حياتها بصوره طبيعيه.